قد تسمع عنها في الأخبار، فهي تسيطر على المحادثات بين دوائر معينة، ويبدو أن العالم كله يدور حولها. نعم، أنا أتحدث عن البترول. هل تساءلت يوما ما الذي سيحدث إذا نفد هذا المورد المهم؟ إنها ليست صورة جميلة صدقني. هذه ماذا لو، وهذا ما سيحدث لو نفد النفط من الأرض. اسمحوا لي أن أشرح أهمية النفط في المقام الأول، لأن معظم الناس لا يدركون أهمية النفط الحقيقية. في كل عام تستخدم الولايات المتحدة وحدها ما يقارب 7.3 مليار برميل من المنتجات النفطية، أي ما يقارب 20 مليون برميل يوميا. وإذا كنت تعتقد أن هذا البترول يستخدم لتزويد سيارتك بالوقود وتدفئة منزلك، ففكر في الأمر تكرارا، لأنك ستندهش من معرفة عدد الأشياء اليومية التي لن تكون موجودة إذا اختفى النفط. على سبيل المثال، في كل مرة تنفخ فيها الفقاعات بالعلكة، يجب أن تكون ممتنا أن هناك نفطا على هذا الكوكب. لقد سمعتني جيدا. هذا الشيء اللذيذ يحتوي على البترول، في الواقع هو مصدر مضغه ونعومته. ثم هناك جميع أنواع المعدات الرياضية، فإن النفط يستخدم في صناعة كرة السلة وكرة القدم وكرة الجولف والأحذية الرياضية ومضارب التنس. حسنا، أعتقد أنك حصلت على الصورة هنا. وماذا عن أطقم أسنان جدك؟ نعم، تستخدم الأصناف الحديثة أصباغا كربونية معينة للتصبيغ، ويتم إنتاج هذه الأصباغ باستخدام البترول والزيت والموارد النباتية المختلفة. لكن لا تقلق، تمت الموافقة على هذه الأصباغ من قبل إدارة الأغذية والعقاقير، وهي تشبه في الواقع ملونات الطعام التي ربما تكون موجودة في مطبخك الآن. وحتى معجون الأسنان نفس القصة هنا، وحتى العطور ومزيلات العرق والعدسات اللاصقة وطعم الصيد. أنت محاط بالمعنى الحرفي للكلمة بواسطة الأشياء المصنوعة من النفط. إذن ماذا سيحدث للعالم إذا نفد كل النفط على هذا الكوكب؟ في البداية ستتوقف جميع وسائل النقل عن العمل، وسيفقد ملايين الأشخاص وظائفهم. من أسوأ الأمور المتعلقة بغياب النفط هي المخاطر التي ستقع على صحة الإنسان، لأن الطب يعتمد على النفط كثيرا في الوقت الحاضر، مثل المحاقن والقفازات والتعبئة المعقمة، بالإضافة إلى المعدات عالية التقنية الخطيرة. بالإضافة إلى ذلك، أجهزة التصوير بالرنين المغناطيسي وأجهزة الكمبيوتر وأجهزة التصوير المقطعي يتم إنتاجها باستخدام النفط. كما سيبدأ الناس في قطع الغابات للحصول منها على بعض مصادر الطاقة وعدم التجمد في الشتاء. ولكن دعونا نتحدث عن الجانب المشرق بالفعل. إن النفط هو مصدر خطير للتلوث. هذا الزيت المنسكب يلوث الأراضي الزراعية ويلوث المياه ويضر بشدة بالبيئة والحياة البرية. علاوة على ذلك، عندما ينتج الناس الطاقة من النفط، فإن هذه العملية تفرز ثاني أكسيد الكبريت وأول أكسيد الكربون، وهذه الغازات تشكل خطرا على صحتك. لذلك مع عدم وجود النفط من المحتمل أن تصبح أنت والبيئة أكثر صحة. على أي حال، حتى لو نفد كل النفط يوما ما، سيكتشف الناس بالتأكيد طريقة ما للتعامل مع هذه المشكلة، مثل البحث وتطوير مصادر جديدة للطاقة، أو ببساطة تغيير نمط حياتهم. هذا هو الشيء الرائع في الجنس البشري، يمكننا التكيف مع أي شيء تقريبا. ولكن هناك شيء واحد مؤكد، لن يبقى شيء على حاله، وسيصبح العالم مكانا مختلفا تماما.